دونك انطلاقا من هاد اللعيبه اللي شفنا دابا، هذه هي لا فيزيون ديال لو فينونسيي فيغ لو بيلون كونطابل. انطلاقا من هذه غادي نعملو حنايا لو بيلون فينونسي لو بيلون فينونسي كوندونسي. كوندونسي كتعني ريزومي، يعني لو بيلون فينونسي كوندونسي ما غاديش نعمل انا البيلون بلي زيليمون ديالو كاملين بلي ماس لي روبريك لي كونط ولي سي كونط لي سو كونط، لا غادي نعمل واحد البيلون اللي هو كوندونسي، غادي يكون سو فورم هيدا. هنا غادي يكون عندي اكتيف، هنا غادي يكون عندي باسيف، هنا غادي يكون عندي لي مونطون، هنا غادي يكون عندي لي بورسونتاج مونطون بورسونتاج. هنا غادي يكون عندي اكتيف ايموبيليزي، هنا غادي يكون عندي كابيتون بروبر، هنا يكون عندي ديت دو فينونسمون، هنا غادي يكون عندي ديت دو فينونسمون اولا نقدروا نسميهم لي ديت ا لون تيرم، بالاحسن نسميهم لي ديت ا لون تيرم. هنا غادي يكون عندي ديت ا كور تيرم، ديت ا كور تيرم ولا ديت ا لون تيرم هو واحد لو نون فينونسي هذيك ديت دو فينونسمون دو باسيف سيركيون. هنا غادي يكون عندي ستوك، دونك نحاول نعاود واحد شويش ستوك. هنا يكون عندي كليون اي اوتر كريونس ولا اوتر كليون اي اوتر اليمون اكتيف سيركيو. حنا نبقاو نكتبو هنايا غير كليون، وغادي نزيدو هنايا تريزوري اكتيف، وهنا غادي نزيدو تريزوري باسيف. وهنا غادي يكون عندي توتال طبعا غادي يكون 100%، توتال غادي يكون 100%. التوتال هذا كيتسمى لو بيلون فينونسي كوندونسي، هذا هو لوبجيكتيف ديالي. دونك البيلون كونطابل كنعمل عليه كيلكو غوتريتمون لي كوريكسيون، كيرجع عندي واحد بيلون فينونسي كوندونسي ما يكونش كبير. دونك كوندونسي اللي غادي يخول لي انني غادي نحتاج غير هاد لي ماس لي مونطون دي ماس باش نقدر نوصل لوبجيكتيف الثاني ديالي اللي هو لي زانديكاتور فينونسيير. الوغ لي زانديكاتور فينونسي كاينه ثلاثه ديال لي زانديكاتور اللي هما ايسونسيال اللي خصنا نعرفوهم في لاناليز فينونسيير. اول واحد فيهم هو لو فون دو غولمون، اللي كنسميوها الاف دي ار. شنو هو هاد الاف دي ار؟ اول حاجه نشوفو الفورمول ديالو اللي هي غادي تكون لا كلي ديال الكومبريهنسيون ديالو. الاف دي ار او الفون دو غولمون كيساوي فينونسمون بيرمانون ناقص اكتيف ايموبيليزي. فينانسمون بيرمانون ناقص اكتيف ايموبيليزي. فينانسمون بيرمانون من كيتكون من كابيتو بروبر زائد ديت ا لون تيرم، و اكتيف ايموبيليزي معروف ملي كيتكون لي زيليمون داكتيف ديالو. اكتيف ايموبيليزي هذا كلاس واحد وهذا كلاس جوج. هذا كلاس واحد لا فونكسيون ديالو شنو هي؟ لو فينونسمون. فونكسيون ديالو هي لو فينونسمون، الدور ديالو لو رول ديالو لوبجيكتيف ديالو هو يفينونسي لاكتيف ايموبيليزي. لونتربريز ملي كتكريا اول مره شنو محتاجه لي كابيتو بروبر، محتاجه لي ديت دو فينونسمون، محتاجه لي زومبرانت، محتاجه الفلوس. علاش؟ باش تانفيستي، باش تستثمر. دونك الاستثمار بالنسبه لي اولا لي ديبونس دانفيستيسمون بالنسبه لي شنو هما؟ بالنسبه لي هو ان تشري لي ماتيريال، الماتيريال اوتيات، تعمل لاكيزيسيون دي زيليمون داكتيف، لو ترونسبور، ماتيريال دو بيرو، موبيليي دو بيرو. هذا هو الانفستيسمون ديالك. دونك كتجيب هاد الفلوس باش تانفيستي مزيان. دونك هنايا كاين ثلاثه الحالات، تقدر تشد شي حاجه، تقدر ما تشد حتى شي حاجه مزيان. دونك شنو كنقولوا بلي هاد الاف دي ار يقدر يكون بوزيتيف، يقدر يكون نيجاتيف، يقدر يكون نول. دونك الاف دي ار هو ديك l'excédent des ressources stables est appelé le fonds de roulement net global. يعني نقدروا نسميوها لو فون دو غولمون نت جلوبال اولا لو فون دو غولمون جلوبال. يعني على العموم لو فون دو غولمون كافيه انك تقولوا لو فون دو غولمون. سيتادير ملي كنجيب ديك الفلوس كنانفيستي، داكشي اللي كيشيط هو لو فون دو غولمون. هذه اسهل ديفينيسيون ديالو نقدروا نقولوا، نكتبوا هنا ديفينيسيون ديالو هو ليكسيدون دي ressources
دي ريسورس ستابل، ليكسيدون دي ريسورس ستابل. لي ريسورس ستابل شنو هما؟ هو الفيرسمون بيرمانون، هذا هما لي ريسورس ستابل، هذا هما لي ريسورس ستابل، هذا هما لي ريسورس ستابل. وهادو كنسميو كذلك امبلوا ستابل، لي زومبلوا، لي زومبلوا ستابل. ستابل سيتادير ا لون تيرم، على شي حاجه اللي كتبقى عايشه مع لونتربريز. دونك لي ريسورس ستابل كيفينونسيو لي زومبلوا ستابل، داكشي اللي كيشاد كنسميوه الاف دي ار. هاد الاف دي ار هذا يقدر يكون بوزيتيف، يقدر يكون يساوي زيرو، يقدر يكون نيجاتيف. اذا كان بوزيتيف شنو كيعني؟ اذا كان بوزيتيف سيتادير لونتربريز ملي عملت الانفستيسمون ديالها، ملي عملت الديبونس ديال الانفستيسمون ديالها، شاطله واحد المبلغ د الفلوس اللي غادي تعملو في لابونك، وكيبقى واحد لابونك اولا واحد الكابيتال كوم سيكوريزي، كوم ريزيرف على سيكوريتي، كابيتال دو سيكوريتي. يعني غادي يبقى عندها منزل، لا هنا غادي تستثمر به مره اخرى. اذا جات شي اوبورتونيتي دانفستيسمون، جات شي اوبورتونيتي اخرى بالنسبه لي لا، ولكن عنده واحد لوبجيكتيف اللي هو التيم اسمى، الاسمى l'objectif ultime. Il est censé, il est censé à financer le besoin de fonds de roulement, de fonds de roulement. وهذا le besoin de fonds de roulement هو le deuxième indicateur financier. Besoin de fonds de roulement اللي كنسميوه البي اف ار. هاد البي اف ار شنو هو القصه ديالو؟ القصه ديالو طبعا غادي ننطلقوها من الفورمول. البي اف ار كيساوي اكتيف سيركولون ناقص باسيف سيركولون. بي اف ار كيساوي اكتيف سيركولون ناقص باسيف سيركولون، سيتادير لي زومبلوا ديكسبلواتاسيون ناقص لي ريسورس ديكسبلواتاسيون. البي اف ار يعني المفهوم ديالو هو ديك الديكالاج اللي كيوقع ما بين لي فونت ديال ستوك و لي زونكيسمون ديال لي كريونس اي لي ديكيسمون دي ديت ديال لي فورنيسور، هو ديك الديكالاج. دونك نقدروا نقولوا مثلا شريتي السلعه من عند واحد فورنيسور ديالك، غتبقى واحد المده تخلصوا، نفترض مثلا انا شهر، دونك هذيك السلعه شحال غتبقى عندك في الستوك، دونك الفلوس غادي تكون عندك منزله في الستوك، يعني ماشي فلوس وانما غادي يكون سلعه. وملي غادي تجي تبيعها في كليون، واش ديك كليون غادي يخلصك في ديك الساعه؟ لا، حتى هو خصك تصبر عليه واحد المده. دونك بما انك عندك ستوك وشابر لك فلوس وكريونس اللي عند كليون شابر لك فلوس، اذا جات شي اوبورتونيتي ديكسبلواتاسيون من غادي تجي فلوس؟ ما يكونش عندك فلوس. ولكن كاين هنايا واحد الملجا اللي هو لو فون دو غولمون اللي حنا قريناه في الاول. ها il est censé à financer le besoin de fonds de roulement. دونك نقدروا هادشي هذا اللي قلنا دابا نقدروا نعملو سو فورم دان اكزومبل ولا شيما. هنايا عندنا واحد الخط، هنايا نقول هنايا واحد اللحظه تي كتساوي زيرو. هاد اللحظه تي كتساوي زيرو انا عملت واحد لاشا ديال مارشونديز، عملت واحد لاشا ديال مارشونديز. دونك لاشا شريت انايا السلعه، طبعا بقات واحد الشهر. شنو عملت انا؟ نقول واحد 30 يوم مثلا 30 جوغ، عملت بيمون ديال الفورنيسور، بيمون دي ديت، بيمون ديت 30 يوم 30 جوغ. اوكي، من بعد 45 يوم، من بعد 45 يوم شنو عملت انا؟ عملت الفونط ديال المارشونديز، انا بعت هذيك المارشونديز من بعد ما شريتها، خلصت فورنيسور من بعد 45 يوم انا بعت. دونك غنجي هنا وغادي نعمل فونط ديال مارشونديز. اوكي، فونط ديال مارشونديز. دونك كليان طبعا ما غاديش يخلصني ديك الساعه، خصني نصبر عليها الشريف. راه دائما كليان كيبقشوا دائما وابدا، هادي عند لي كليون في الدم، كيبقشوا على فورنيسور اللي هو كيصبر عليهم بزاف. دونك غادي نعطيه مثلا انا واحد 30 جوغ، واحد 30 جوغ باش يخلصني. 30 جوغ يعني غادي يكون نهار 75. شنو هذا؟ échéance كليون، échéance كليون. دونك خصو يخلصني هاد كليان هذا هنا، خصو يخلصني، ولكن كليون ما خلصنيش، خصني نزيد نصبر عليه. لنفترض مثلا انا تعطل واحد شهر اخر،
نقولو 150. اوكي، نهار 105 بايمون ديال كليون، يعني اولا كريونس كليون، كريونس كليون. اوكي، هنايا فهاد النهار هذا دخلوا لي الفلوس انا مزيان. دونك دابا يجيني واحد المفهوم اخر، غادي نشوف او نيفو دو لاكتيف شنو كان عندي من 0 حتى 45. او نيفو دو لاكتيف، دابا نهضر على لاكتيف، فوقي لاكتيف لتحت باسيف. او نيفو دو لاكتيف السلعه فين كانت عندي؟ كان عندي ستوك، ها ستوك. ومن 45 حتى 105 شنو كان عندي؟ كان عندي كريونس، كريونس سيتادير ما كانوش عندي فلوس، كانوا عندي كريونس. فهاد القطعه هادي شنو كان عندي هنا؟ دابا هنايا لاكتيف، هذا باسيف. من 0 ل 30 شنو كان عندي؟ كان عندي ديت فورنيسور، سيتادير فورنيسور. هاد المده هادي كامله، هاد من 30 يوم، كتلاحظ ملي ان الفورنيسور خاص خلصو من بعد 30 يوم خلصو. دونك شوف الكليان ديالي شحال بقى باش خلصني، من 45 حتى 105، 60 يوم باش خلصني. انا خلصت 30 يوم، دونك انا مزيان على هاد الكليان ديالي هذا. دونك من هاد النهار 30 حتى 105 انا ما كانوش عندي فلوس. هنايا باش غادي نعمل، باش غادي نديماري ليكسبلوطاسيون ديالي، واش انا غادي نوقف في هاد السلعه اذا جات شي سلعه اخرى باش غادي نشريها. دونك هنايا كاين واحد اللعيبه كتسمى لا نيسيسيتي دو روديماري ان نوفو سيكل ديكسبلوطاسيون. هذه هي لا كلي ديال بي اف ار، هي اللي كتعبر لي على البوزوان، سيتادير يعني اي ا لوريجين دو بوزوان دو فون دو رولمون ديكسبلوطاسيون. لا نيسيسيتي دو روديماري ان نوفو سيكل ديكسبلوطاسيون. هنايا ما عنديش باش نشري لا ماتيغ بروميير لا مارشونديز لا باش نخلص حتى حاجه، حتى البيرسونيل ديالي ما عنديش باش نخلص. دونك هاد اللعيبه هادي هي اللي كتسمى البي اف ار. هنايا كاينه البي اف ار. والبي اف ار شنو كيساوي؟ هو هاد لاكتيف ناقص هاد الباسيف هذا. دونك البي اف ار غادي يساوي ستوك زائد كريونس ناقص فورنيسور. وهذا هو اكتيف سيركيلون وهذا هو باسيف سيركيلون. دونك اذا جينا نكتبو الديفينيسيون ديالو، الديفينيسيون ديالو لو ديكالاج ديال بي اف ار، لو ديكالاج entre نكتبو لي فون انغاجي، dans le cycle d'exploitation. Leur récupération au moment de règlement. Au moment de règlement des clients. Des clients. وهذه شنو غنسميوها؟ قلنا هي لا nécessité de redémarrer. De redémarrer à nouveau. Nouveau cycle d'exploitation. L'exploitation est à l'origine du BFR. مزيان، كتبقى لنا troisième indicateur هو لا تريزوري نت. لا تريزوري نت والتريزوري نت كتساوي فون دو رولمون ناقص بي اف ار. وكذلك نقدروا نحسبوها بتريزوري اكتيف ناقص تريزوري النت. اذا بغينا نشرحوا هذه سهله، البي اف فون دو
فون دو غولمون ناقص البي اف ار. هذيك الفلوس اللي جبتي لي كابيتو بروبر ديك لي ديت دو فينونسمون ملي جبتيهم عملتي لانفستيسمون شاطت لك واحد البركه نزلتيها في البنكه ولكن اذا كان عندك بوزوان دو فون دو غولمون راه خصك تفينونسيها بهاد الاف دي ار بهاد لي فون دو غولمون. من بعد ما فينونسيتي شنو شاط داكشي اللي شاط غادي تنزلو في لا بنك تريزوري نت في الخزينه ديالك سوا لا بنك سوا لا كيس. كذلك تريزوري نت داكشي اللي عندك في البنكات ديالك او اللي عندك في لاكيس ديالك ناقص لي كريدي د لا بنك لي كريدي د لاكيس سيتادير وهادو راه خصهم يتساووا مع بعضيهم بنفس الفورمول فورمول مختلفه ولكن لي مونطون خصو يخرجوا هما نيتو. دونك اذا جينا نرجعوا لهاد البوزوان دو فون دو غولمون تا هو يقدر يكون بوزيتيف يقدر نيجاتيف يقدر يكون نول. اذا كان لو بوزوان دو فون دو غولمون مثلا قول هنايا كان بوزيتيف يقدر يكون كيساوي زيرو يقدر يكون نول. اذا كان بوزيتيف سيتادير كاينه ان بوزوان بوزيتيف سيتادير كاينه ان بوزوان محتاجين فلوس. اذا كنا محتاجين فلوس مي غادي نجيبوهم يا اما في الفون دو غولمون يا اما اذا ما كانش عندي انا لو فون دو غولمون غادي نعمل لي ديكوفير بونكير غادي نمشي نجيب دي كريدي من البنكه باش نعمل ليكسبلوطاسيون ديالي باش نشري ماتيغ بروميير باش نبرودوي باش نبيع باش نخلص بيرسونيل ديالي كذلك اولا باش نشري مارشونديز اذا كانت اونتربريز كوميرسيال. اذا كان كيساوي زيرو سيتادير ما كايناش ديكالاج لي كريونس والستوك ديالي كافي باش انه يخلص لي ديت دي فورنيسور سيتادير انا ماشي حيط مقيد بداكشي ديالي. اذا كان نيجاتيف سيتادير راه مزيانه لونتربريز سيتادير لي كليون كيخلصوا اسرع ملي كنخلص انا لي ديت ديالي سيتادير ستوك ما كيبقاش بزاف سيتادير تقدر تكون لونتربريز كتخدم باغ دي فلوكس طوندو سيتادير كتخدم باغ كوموند يعني ما كايناش ستوك. يعني حتى كيعيط لي اخر كيقول لي جيب لي مارشونديز عاد كنمشي انا عند الفورنيسور ديالي كنقول له عطيني المارشونديز وكنوصلها للكليان ديالي. وهذا من باغمي لي زافونتاج ديال لي فلوكس طوندو اولا ديال لونتربريز اللي كتخدم باغ كوموند ما كيكونش عندها البي اف ار. اذا كان غير كليان ولد الناس كتكون حتى الناس هي مستوك. هادو هما لي زانديكاتور فينونسيير. وفي الفيديو اللي مور هذا غادي نشوفوا لي زوبيراسيون دو كوريكسيون ديك لي زوبيراسيون دو روتريتمون خصنا نشوفوا لي تيب ديالهم الانواع ديالهم وكل وحده نفهموها علاش وشنو هو لا سبيسيفيسيتي ديالها الديفينيسيون ديالها بوركوا ديك الكوريكسيون بالضبط ماشي وحده اخرى.